بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ بالسور فتأتون أفواجا وتؤتي السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كان مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض ما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال سبابا ذلك اليوم الحق ومن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا كريما يوم ينظر المرء ما قدم يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشية يقولون إنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما ناخرة قالوا تلك إذا قرة حاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساخرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى واهديك إلى ربك فتحيا فأراه الآية الكبرى فكذب مع الصاد ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك عبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء وبناها ورفع سمكها وسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك ودحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم وللأنعام وإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يذكر الإنسان ما سام وبرز الجحيم لمن يرى أمنا من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكرها إلى ربك منتهى إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى ويذكر تنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت لو تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة من شاء ذكر في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفر من أي شيء خلقه من نطفة خلقه ثم قدره ثم السبيل يسر ثم أماته فأكبر ثم إذا شاء أنشر كلا لما أن يقضي ما أمر فلينذر الإنسان إلى طعامه أن أسببنا الماء سبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها أبا وغنما وقضبا وزيتونا ونحلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة وجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قطرة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انقدرت وإذا الجبال سجرت وإذا العشار عطلت وإذا البحور شجرت وإذا الجبال سجرت وإذا البحار سجرت والنفوس سجرت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سئلت وإذا الجبال جنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا تسبلكن ذي الجوار الكنة بالليل إذا عسس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم مجنون ولقد رأوا بالأفق المبين وما هو على الغيب بظن وما هو بقول شيطان رجيم فاجتنبوه إن هو إلا ذكر للعالم لمن شاء منكم يستجيب وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بوثرت علمت نفس ما قدمت وآخر يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدل في أي يوم في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظ كراما قادم يعلمون ما تفعلون الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي نعيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائب وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله
الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا قالوا أبدا يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون يوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مركم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين ما يكذب إلا كل موت عظيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنما ربي يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لسالون ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي اللجين ما أدراك ما اللجين كتاب مركم يشهده المقربون إن الأبرار لفي على الأرائك ينظر تعرف في وجوه من أثرة النعيم يسقون في رحيم من رحيق مختوم ختام مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاج من تسنيم عين يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يذوقون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء ضالون وما أرسلوا عليهم حافظين واليوم الذين آمنوا من الكفار يذوقون الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم السماء انشقت وأذنت لربها فقد وإذا الأرض فدت وألقت ما فيها ودخلت وأذنت لربها وقل يا أيها الإنسان إنك قادح إلى ربك قدحا فملاقيه وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو سبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون مبشر بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم السماء ذات البروج واليوم الموعود بشهاد ومشهود قدر أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نك مؤمن بالله يؤمن بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود وفرعون وثمود بل الذين كفروا به تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق ما أدراك ما الطارق النجم الثاقب كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين صلب الترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا نادر والسماء ذات الرجل ولا ذات الصدب إنه لقول فصل وما هو بالعدل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وماهر الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق وسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وينسق اليسرى فذكر فإن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من زكى وذكر اسم ربي وصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية فيها جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونبارك مصفوفة وزرابي مبثوثة بل لا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذب الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والبدر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي حجر علم ترقي فعربك بعاد أينما ذات الماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الدار بالماد فرهم ذي الأوتاد الذين دعوا في البلاد واكثروا به الألفاظ ثبر عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الذين آمنوا وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمه وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانه كلا
بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يكون الإنسان وأنى له الذكرى يوم يقول يا ليتني قدمت لحياتي ويومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم ولا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وما أريد لقد خلق الإنسان من في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يحسب أن لم يروا أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين فهديناه النجدين فلقتحم لكم ما أدراك ما لكم ركبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة مسكين ذا مترابة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة الذي عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء ما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتغفاها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها ودمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيهم لشتى فما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى وسنيسر اليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى وسنيسر العسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فانذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى وسوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح صدرك وضعنا عنك بذلك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين الذين آمنوا بالصالحات فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بالدين ليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من عليك اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان يطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى رأيت الذي ينهى عن إذا أبدا إذا صلى رأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى رأيت إن كذب وتولى لم يعلم إن الله يرى كلا إن لم ينظر نفسا من ناد كاذبة حاديا واليد نادية ترد السفاري ولا كلا تسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر ما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من الكتاب المشركين والمفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب مقيمة وما ذكر الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا من الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم من ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك من خشي ربهم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض مثقالها وقال الإنسان ما لا يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى يومئذ يصدر الناس واشتهت ليروا أعمالهم من يعمل مثقال ذرة خير يره ومن يعمل مثقال ذرة شر يره ومن يعمل مثقال ذرة شر يره بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحان فاثرن به نقعا فذتن به جماعا إن الإنسان ربي لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد فلا يعلم بذا بوثر ما في القبور وبوثر ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارية ما القارية ما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في جنة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية ما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون إلى اليقين لترون الجحيم ثم لترونها إلى اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعد يحسبن ماله أخرجك الله ليمثلن بالأتمة ما أدراك ما الأتمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها لمؤذن في أمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل لم يجعل كيده في تذليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كسف معقول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلاف رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنوا من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض ولا طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن مساءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل بانحر شانئك والأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله الفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله ما كسب يصلى نارا ذات لهب وامرأته وامرأته في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.